هذا ينزلون جرحى باوع ينزلون من الجسر. أنا حسن رسالة اللي يضربون يبدأوا ياخذ فصل 10 ملايين. المرجعية نايمة خالي. هاي بدي تروح تطلعوا لهم. نعم للعراق، نعم للعراق، وكلا كلا للفاسد، والله ينصر أهل التكاتك. لا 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 احنا ما ندري شيء. ناس الشبكينه مرجوحهم علينا. لا لا بس سؤال واحد. حبيبي يا غالي، يحيى العراق، يحيى العراق، يعيش العراق، يسقط الخونة، يسقط الفاسدين، يعيش العراق، يعيش العراق. اليوم 28/10 الساعة 9. الرمي مستمر والشباب يطلقون سعاديات تحدي واحتفالات بنهاية هذا النظام الفاسد. هذا التجمع الرهيب اليوم ضد قرار منع التجول. شنو من عالم هذول؟ لا تقول يوم القيامة اليوم. نازل اخذ حقه ياسر. هاي أول دخولنا من الحاجز. هلا بالشباب محروسين، ربي يحفظكم ان شاء الله، على ايديكم ان شاء الله الانتصار ان شاء الله ان شاء الله. انت ايش قد مواليد؟ 2003. هذا 2003. انت 2005. انت 2001. هذول ان شاء الله على ايديهم النصر. هي هاي المواليد راح تنقذ العراق ان شاء الله ان شاء الله. وحدتنا ان شاء الله على ايد هذول محفوظين ان شاء الله. هاي اختي جايبه دواء ادويه. حطوا بيبسي. مليانه بيبسي الساحه. هيا طي حسين مع عيني. يعني شيء اسطوري، شيء ولا بالخيال دا يصير بالعراق. يوم على يوم دا يزداد الاسراء ويزداد الوعي ويزداد التضحية. هاي شوف الإصابة، شوف
الاصابات. شوف الابطال طبعا كلها على ويسلحون كله على حسابهم. هاك شوف ذولا اتفق لا توقفني. ابو الشباب الخط الاول ان شاء الله. شو تسوي؟ ننقلب هاي الجرحى. شو نسوي؟ الله يحفظك ويحميك ان شاء الله. هاي شنو انت هاي جامعة فلشت هم عندي. كسرت. وشلون صلحتها؟ ما حد صلحتها. لا العالم والله جاي تتهم. العالم تتبرع. اي والله. اي والله ابطال. دكاترة هم جاي تتبرع. الله يساعدهم. شنو انتم هنا؟ انا طباب علمود خدمة المتظاهرين. انتم يعني تابعين لوزارة الصحة؟ ان شاء الله. ان شاء الله. وتسعفون الحالات الاناق والجرحى؟ اكيد الجريح اللي اصابته خفيفه واحنا بخدمه هاي المتظاهرين. الله يحفظكم حبيبي الغالي. احفظ هاي الشباب. اي والله ممنونين عيوني الشباب. هذا الشعب شلون يقدروا له هذا؟ هاي يا قوة هزمه يا قوة سيطرة عليه. الله يسعدك اخوي. شلونك؟ يقولون البارحة متصوب انت. من امريكا جابتهم على يقولون الدبابة. متصوب البارحة. اللي جابتهم على الدبابه ليش راح نزيحهم؟ بالتيك توك. بهاي راح نزيحهم. هاي دبابه. فاحنا ما نصير مثلهم. امريكا تجيبنا. اذا جابتنا هسه امريكا الله وكيلك بالبايسكلات يزيحونا. لا اجينا احنا من ذاتنا عراقيين. باصولنا باصلنا العربي باصلنا اللي يوصل لجدنا المصطفى. ها حبيبي. برجولتنا برجولتنا. الرجوله العراقيه تعلم الاجيال قبل وبعد تعلم الاصاله العراقيه. الاصاله العراقيه. هاي الاصاله. هويتنا العراقية. هاي الهويه الصحيحه. كريم الله كانوا مشوشين. محمد الغيرة جابتنا أنا. الله تسلم. اي والله الغيرة. أنا ابن الشعلي وما أخاف. والنعم. والغيرة جابتنا أنا. اي والله. كانت من جماعتنا شهداء. الهدول الخايسين. ولد محمد ما خاف. هنا صوب صوبون. هم زلم خليهم يقابلوني. بس احنا بدون السلاح جينا. جابتنا الغيرة وجينا. هم زلم. ما نخاف. بارك الله فيك غريب. كلام من ذهب والله. والله العظيم. شلون مزوق الاسعاف مالته. صباح عبالك طالعين باحتفال مو عبال جايين للموت. صباح. ذول العراقيين الاصليين ذول. ماكو بالعالم هيك. مو ذول مزورين دخلوا ويا الاحتلال. اي والله. دخلوا ويا الاحتلال ذول. هم خلزوا العراق. ما خلوا لنا قيمه بين الدول. من خافوا. هذا الشعب الاصيل. يوزعون كمامات. يوزعون كمامات. يطلعون ما يظلون بالعراق. دمروا العراق. هذا شغل التيك توك. هاي اكبر من التيك توك 10 مرات. تقريبا شغلهم خلية نهر. اي نعم. كل من يعرف لازم. اي والله. يوناني عندي اشكرك تسلم يا ولد. ابو الشباب اقدر اصورك؟ هاي شو وقت تصوبي؟ وليش جاي وانت رجلك مكسوره؟ وذاعت. اقول لك ايش قد مواليدك؟ اني 2003. يلا هذول جايين ياخذون ثارهم. سيد. تريد حق والله صدق والله العظيم.
السياسيين باعوا الايران. والحل شنو؟ الحل شنو برايك؟ الحشد على الراس. دولة والله دولة. السياسيين باعوا الايران. باعوا الدولة الايران. اشكرك عيوني. خلينا نصور النفق. شوف الاولاد باع، عوائل. اليوم انا متفاجئ بعدد العوائل وعدد النساء اللي دخل ايش قد. يعني انا ما دا اصور السايد الثاني، يعني بس دا اصور من هاي الجهه. شوف كل يوم نشعر انه هو هذا اليوم الاخير، بس هاي ايام دا تطول تشعرها من صالحنا، دا تشد من عزمنا وتقوي من ارادتنا وتقوي وطنيتنا وتهذبنا. هاك شوف هاي الضحايا ايش قد. اسعاف الطب واسعاف تطلع، وتوك توك يشيل وتوك توك يحط. محروسين يا ابطال. الله يسلمك. لا الحمد لله. الله يوفقك ان شاء الله ننتصر ابطال. ان شاء الله حبيبي ان شاء الله. هاي جهة ثانية طبعا، عادة اهملها اني دائما اجي من هاي الجهة. البارحة صورت ونزلت صور وافلام عن النفق. هاك شوف النفق اليوم. الله يقويك، الله يساعدك. شلونك؟ الحمد لله. شلون الوضع؟ والله الحمد لله ماشي ان شاء الله. ان شاء الله. مبسوطين ان شاء الله. هذا القناع زينه؟ شنو؟ القناع هذا زينه. يعني ما تختنك من الطب جوا؟ البس كمامه وياكم ماما تقدر تسيطر يعني أي. تتنفس. اشكرك ثاني.